السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. دابا اليوم عندنا الصدقة ديال الأربعين ديال المرحوم جدي، الله يرحمه ويوسع عليه ويرحم المسلمين اجمعين. وسيم قرا حتى 6:30 عاد خرج، عاد غاديين ونحيدو الطريق. هاتي هي، حنا دابا في الخلا. يا ربي. الخلا كنتسناو نركبو، مازال كيتسناونا جوج مراكب. يلا دير تاويل الخير. هانتوما الظلمة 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 الظلمة. دابا واخا تحاولوا ما تقدرش تعطي واحد الصورة تقريبية على حنا فين. حنايا في بوفكران في العشرين. بوفكران فين؟ اه. اه، بوفكران. في العشرين. برا ديالو كاينه واحد ال rond-point هنا كيتسمى بالعشرين، حنا واقفين. كيوقفوا البوليس. دابا راه شوية الجو زوين. وسيم ال sac à dos وهز الماء، ما كاين حد، بصح كاينين ال gendarmes لي بعد علينا شويه. الله بشير، يلا نشوفوك. عزة، لاباس؟ ولا شوية؟ السلام عليكم. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم معنا في قناة اولادي حياتي. اليوم حنا في البلاد فمغاس بالضبط. انا ووسيم دابا في الطريق وغادي نمشيو بحالنا. هادي هي البلاد، هذا هو مغاس. راه دارنا في البلاد القمه. هذه الطريق اللي غادا لمريرت direct، وهذه اللي غادا لازرو. حنا اصلا جينا من هذا الاتجاه هذا من دار جدي، ودابا وسيم تفضل سيادتكم. دابا وسيم هو اللي غادي يدينا اليوم، هو اللي غادي يشوف لنا المركوب. وسيم هو اللي غادي يقلب لنا على المركوب. هو تحرك نوصلوا للراس العقبة، لان هنا ما كيوقفوش. وانا كيف غادي نقول له؟ راه لا، حتى نوصلوا لي، حتى نوصلوا لديك 80. هي ديك البلاكه ديال 80 تما كيوقفوا. حيت هنا ما كايناش واحد المحطة خاصة، يعني باش تمشي لمكناس ما كايناش محطة خاصة. هنا كيدوز الكار والطاكسيات. ايوا راه ليها وسيم. وعاد كتشيري المكناس. ايوا خصنا نوصلوا للبلاصه اللي معطيه، اما البلاصة اللي كتكون في الطلعة ما كيوقفوش فيها الطوموبيلات اولا الكار اولا كيوقف حتى واحد. المهم حنا غادي نشوفوا مع السي وسيم اليوم واش كاينه شي فايده ولا ما كايناش. ولكن باش نقول لك انا شوف وين الجدارمي هنا كيدير دار. جينا مع نيشان. انا بعدا انا نغلبوا الاتجاه، راه كاين جدارمي تما، يعني خصنا نفوتو الجدارمي.